نعم نعم، تذكرتم الشيخ متولي رحمه الله، اللهم ازيدك يفتح عليك ما شاء الله. تكبير تكبير. نعم، تحركت قلوب المستمعين وتحركت مشاعر المستمعين ما شاء الله. وهو الحكيم الله الله. طيب، اسمك طيب جمال وقراءتك طيبون وجمال، مستوى جميل ما شاء الله. وهو الحكيم العليم. نعم، الله الله. ما شاء الله، سبحانك يا رب، جميل جدا. الله ولا يملك الذين يدعون من دونه الشفاعة إلا من شهد بالحق. الله أكبر. إلا من شهد بالحق وهم يعلمون.